هو الصحابي من العشر المبشرين بالجنة اللي توفى آخرهم اللي توفى؟ الصحابي الأخير اللي توفى من العشر المبشرين بالجنة. اخرهم اللي توفى. آه. توفى مقتول ولا؟ لا، توفى عادي عادي. الصحابي اللي توفى الله اعلم. آخر الصحابة العشر المبشرين بالجنة المذكورين اللي توفى، يعني آخرهم. سعد بن ابي وقاص. سعد بن ابي وقاص. والإجابة صحيحة. ما شاء الله، ما شاء الله. سعد بن أبي وقاص وهو آخر الصحابة العشر المبشرين بالجنة اللي توفى. الإجابة صحيحة، صفقوا له. بارك الله فيك خويا. وعندنا هدية متمثلة في 5000 دينار جزائري نقدمها للفائز. افتح l'enveloppe تشوف العودة وفارغ. ايه، شوف واش كاين داخل. بارك تدي الله. l'enveloppe هكذاك بالك وفارغ. ايه، اجبد تشوف. آه. 5000 دينار جزائري. 5000 دينار جزائري.